السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير ان شاء الله. هاد la vidéo لقاكم بخير وعلى خير في احسن احوالكم. كما قلت لكم راه غادي نشارك معكم التفاصيل ديال هاد القفطان باش هكايا تحمسوا معايا وتحمسوني حتى انا نكملوا. انا فيا واحد الطبع خايب الصراحه، كنمل حاجة كنبدا pièce نبدا عاوتاني وحده اخرى، كنمل ما كنبغيش نبقى في pièce وحده حتى نساليها. ولكن هاد ال pièce يعني مزروبه صافي، يعني خاصها تخرج داكشي لا صافي بقيت معاها. المهم شوفوا تبارك الرحمن، شوفوا راه هنا الحصيرة بالمهرس، شفتوا؟ المهم راه مازال ما كملتها، باقي ليا دابا هاد المساحة. يلا عاوتاني دابا راه الليل، يلا عاوتاني نخدم فيها غدا ان شاء الله، وغادي تدور في ال col. المهم باقي فيه الخدمة هكا. راه غادي نجمع لكم واحد المقطع اخر مع واحد القفيطين خفيف غنشاركو معكم في هاد la vidéo ان شاء الله حتى هو ينال الاعجاب ديالكم. فانا البنات جاني المقطع يعني صغير باش نشاركو معكم هكا في اليوتيوب، قلت علاش لا نزيدكم واحد القفطان هكا خفيف، في نفس الوقت تاخذوا فكرة، تعرفوا الحاجة كيفاش، واخا simple ولا الا كان توب بحال هكايا يعني مزوق و déjà imprimé بحال هادو. البنات راه ما كيحتاجوش الخدمة بزاف، فقط انك ديري ليها هكا شي حاجة خفيفة، كيجي زويون، خياطة خفيفة تلبسيه تحت من الجلابه، تلبسيه في الدار، تستقبلي به الضياف، كيجي روعه. شوفوا معايا درنا لها هكا تضريس الضرس المغلف اولا البريوه مع حصيره هابطة حتى لتحت، راندا رقيقه على جوج شعرات. شوفوا البنات كيفاش جا فن ما شاء الله، لان كما قلت لكم راه الثوب عاطي. داكشي علاش قلت علاش لا نشاركو معكم. البنات ما تبخلوش علينا باللايكات ديالكم وال partage. بالنسبة للبنات اللي كيسولوني فين كاينه، انا كاينه في اكادير. تواصلي معايا واتساب نصيفط لك localisation. وبالنسبة للبنات اللي بعد راه كنصيفط لهم par امانه، او لا كيصيفطوا لي حتى تويبات الا بغاو، par امانه نعطيك l'adresse وتوصلني ال colis ديالك حتى الدار. شكرا لكم على التتبع ديالكم، شكرا لكم على تشجيعاتكم. تسناو des vidéos جداد ان شاء الله، des modèles جداد اخرين ان شاء الله باذن الله. لهلا يخطيكم عليا، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، ومع السلامة.